السلام عليكم متتبعين متتبعات قناة محمد. بالنسبة لنهار اليوم حنا عاملو بيتزا مارغريتا. هي يعني من اسهل بيتزات اللي نعرفوها لانه ما فيهاش مقادير كثيره. الحاجه الاولى نبداو نشوفوا مقادير العجين. بالنسبه لمقادير العجين واش نحتاجو كاس تاع الماء يكون دافي بيان سور، 4 كاس زيت، ملح، مغرفه تاع ماكله تاع سكر، مغرفه تاع ماكله تاع خميره تاع الخبز بيان سور، وفارينه. الان نشوفوا عمليه طريقه تحضير العجين. بالنسبه للطريقه فيها يعني مرحلتين. المرحله الاولى هي ان نقوم بهذاك وضع هذاك الكاس تاع الماء، يعني ما نعمروهش كامل، خلو منه غير شويه كما كنتم تشوفوا. نضيفوا معاه الملعقه تاع خميره مع الملعقه تاع السكر. هذا سكون ابل ان لوفان، نعملوا ان لوفان. من بعد ان شاء الله نخلوه يخمر هذا اللوفان تاعنا باش نرجعوا نواصلوا طريقه تحضير العجين. فوالا كيما كنتو تشاهدوا لهذا اللوفان نحتاجوا ايضا كميه تاع فارينه، كميه قليله يعني تاع فارينه. كيما كنتو تشوفوا هذا اللوفان ما وضعناش الزيت وما وضعناش الملح وما نكملوش نوضعوا كميه لازمه تاع الطحين. الان هذا اللوفان حنغطي عليه بابي سولفوريزي ونخليه حتى يخمر ونرجعوا باش نكملوا بقيه المراحل تاع هذا البيتزا. فوالا لو لوفان ديالي بعد ما خليته 10 دقائق حتى 4 ساعات تقدروا تخلوه، يعني سا ديبون نتوما ولا تمبيراتور امبيونط تاعكم، اذا كانت عاليه ولا كانت منخفضه تخلوه حتى من يدوبل دو فوليوم هذاك لو لوفان. من بعد نحو هذاك لو بابي سولفوريزي كيما كنتو تشوفوا بلي راهوك يبان معنا بلي خمر. نزيدوا الكميه تاع الماء اللي شفتوا بلي خليت يعني شويه تاع الماء، عاودوا دفوه تزيدوه فوق هذاك لو لوفان ديالكم كيما كنتو تشوفوا، وتزيدوا تضيفوا ايضا 4 يعني كاس تاع الزيت. بهذاك الكاس اللي عبرتوا به الماء تضيفوا حوالي 4 كاس زيت كيما كنتو تشوفوا. دو بريفيرونس يكون زيت زيتون باش يعطونا يعني نتيجه مليحه. نعرفوا بلي زيت الزيتون فيه ذوق مليح. والان نضيفوا لا فارين هكذا، نضيف لا فارين ونطم حتى وين نشوف عندي اون بات تكون يعني كما نقولوا مانيابل، ماشي بزاف يابسه، يفو با تيبسوها بزاف. ونضيفوا بيان سور كميه تاع الملح تقريبا هكذا. هذه الكميه انا عندي ميم با يعني نص مغرف صغيره. ونقعدوا نطموا حتى وين نشوفوا لا بات تاعنا يعني نطمت معانا. نخلطوا هذاك لو لوفان كامل مع الزيت مع هذيك لا فارين حتى وين نشوفوا لا بات تاعنا يعني ولات اون بات مانيابل. كيما هنا راهي مازالها مخصوصه تاع لا فارين، نقعد نزيد لها لا فارين حتى وين نشوفها ولات يعني اون بات مانيابل كيما قلت لكم، يعني تنطم معنا. ونرجعوا نكملوا لا فيديو تاعنا. فوالا هي لا بات ديالي بعد ما طميتها كيما كنتو تشوفوا تكون فيها يعني هاي لا كونسيستونس تاعها، ما تيبسوهاش بزاف يعني تكون شويه طريه كيما كنتو تشوفوا. فوالا كيما كنتو تشوفوا نرشها بشويه تاع الفارينه هكذا. هاهي تخلوها هكذا طريه. نعاود نغطيها ببابي فيلم تاعي ونخليها تعاود تخمر. بعد ما تخمر نعاودو نتلاقاو. فوالا بعد ما خمرت لي لاباط ديالي كيما كتشوفوا طلع فوالا هكذا كيما كتشوفوا راهي خمره بيان تري بيان. نحتاجو دوكاتيك بعد ما خمرت لاباط تاعنا دوك نقسموها على شحال درنا سا ديبون من الخبزه، الا حبيناهم صغار الا حبيناهم كبار كل واحد يعني وشحال عدد العائله ديالو. نحتاجو ايضا زيتون اسود، نحتاجو فرomاج موتزاريلا، نحتاجو شويه فرomاج غابي كل واحد على حسب الذوق، صدق اللي يحب يدير غرويير، اللي يحب شيدار، اللي يحب فرomاج روج، كل واحد واش يحب. ولا صوص طوماط ديالنا بيان سور. دوك انا نروح نقسم لاباط ديالي هكذا، نحبط لها التخمار ديالها ونقسمها اون بول، صدق نشوف شحال نفورمي من خبزه ونجي ونشوفوا طريقه تاع كيفاش نعملوا لا بيتزا تاعنا. الان نمروا بالنسبه لصلصه الطماطم. صلصه الطماطم تاع لا بيتزا تاعنا واش نحتاجو كميه من الطماطم تكون حمراء وشابه يعني كما كنتو تشوفوا. كل واحد يعني على حسب الكميه تاع البيتزا اللي حيعمل. انا حنعمل هاد 3 حبات طماطم
مغرفه صغيره تاع طوماط كونسيرف، عندنا شويه تاع ملح، شويه تاع فلفل عكري، شويه فلفل اكحل، شويه تاع زعتره وقرصه تاع سكر باش تنحي لنا لاسيديتي تاع لا طوماط، وزيت زيتون بيان سور. انا هاد الطماطم كنت حطيتها في ماء يغلي باش تنحى لها القشره تاعها فاسيلمون، قشرتها دوك نروح نميكسيها في الميكسور، نزيد معاها المغرفه تاع طوماطيش ونزيد معاها هاد التوابل وقليل من زيت الزيتون وحتكون واجده. سي با لابين يعني نرجعوها فوق النار لانه الطماطم تاعنا راهي بريسك طيبه بعد ما غليناها في هذاك الماء باش تنحى لها القشره تاعها. نروح نعمل صلصه الطماطم ونرجعوا نكملوا بقيه المراحل. بالنسبه لاصوص طوماط، ها هي تاع طوماط ديالي بعد ما ميكسيتها كيما كنتو تشوفوا ولات لي يعني نص طوماط. نزيدوا لها هذيك الملعقه صغيره تاع طوماط كونسيرف، نزيدوا لها هذيك، نعاود نذكركم شويه تاع الملح، شويه تاع فلفل عكري، شويه تاع زعتره، فلفل اكحل ولا فلفل اسود بوغو نوار، وقرصه تاع السكر. فوالا بالنسبه لاصوص طوماط تاعنا ها هي بعد ما ميكسيناها زدنا لها هذيك المغرفه تاع العكري ومغرفه الكحل، شويه فلفل الكحل وشويه ملح وشويه تاع زعتره بيان سور، ونزيدو نضيفوا لها شويه تاع زيت الزيتون، وكنا ضفنا لها تاع مغرفه صغيره تاع طوماط كونسيرف ونحركوها هكذا. فوالا كما تشوفوا وراح تكون لاصوص طوماط تاعنا يعني جاهزه هكذا بلا ما نعاودو نرجعوها فوق النار. سي بون باسكو كيما قلت لكم كنا درناها غلات شويه في الماء باش نحينا لها القشره تاعها، دونك راهي طيبه وتزيد طيب يعني نديروها في لا بيتزا. فوالا هنا بالنسبه اللي يحب الحار بيان سور يقدر يدير عكري حار ولا يدير مغرفه تاع الهريسه. فوالا كيما كتشوفوا لاصوص طوماط تاعنا راهي جاهزه، نستناو العجين ديالنا يخمر ونجيو نشوفوا كيفاش نحضروا لا بيتزا تاعنا. فوالا لا بيتزا تاعي بعد ما درتها في السنيمه كيما تشوفوا كل واحد يعني يدير لا فورم اللي يحب يديرها غوند يديرها غوند، اللي يحب يديرها في سنيمه كاري كل واحد يعني يديرها في السنيمه اللي يحب. كيما تشوفوا انا قطعتها لي باردون حليتها لي بيسور شويه رقيقه باسكو حنا نحبوها رقيقه في الدار، وانتم الا تحبوها شويه خشينه ديروها شويه خشينه. فوالا نحكموا لاصوص طوماط تاعنا كيما تشوفوا اللي كنا حضرناها. كتشوفوا لاصوص طوماط بلي ما تجيش مايها، ما طيبناهاش يعني بعد ما رحيناها هكذاك يعني ما تجيش فريمون مايها ولا تشمخناش لاباط، سادير ما تجيناش لاباط تاعنا كي تكون تشمخ لاباط ما تجيش مليحه. باغ كونطخ كي تكون هكذا لاصوص طوماط تاعكم ناشفه حتجيكم يعني بيتزا مليحه. فوالا ديروا لاصوص طوماط كل واحد يدير على حساب واش يحب بيان سور هكذا كيما تشوفوا ديروا كامل لاصوص طوماط في لا سيرفاس تاع لا بيتزا. فوالا ومن بعد ما ديروا لاصوص طوماط كيما تشوفوا تحكموا لو فرomاج موتزاريلا والميتي هكذا يعني كيما تشوفوا كل واحد يدير كميه اللي يحب. فوالا كيما تشوفوا ديروا هكذا الموتزاريلا، زيد ان بتي مورسو من هاد لو كوتي يكفي من هاد لو كوتي. فوالا من بعد وميتي لو فرomاج رابي ديروا كانا جينيروزمون باش تجيكم لا بيتزا مارغريتا تاعكم مليحه. هذه هي دونك لا بيتزا مارغريتا كيما قلت لكم يجي فيها جوست لو فرomاج والزيتون. واللي يحب بيان سور بهاد لاباط وبهاد لاصوص طوماط يدير يعني دوطخ بيتزا كيما نديرو حنايا، نحبوا هذيك اللي نديرو لها فلفل، نديرو لها معدنوس، نديرو لها لي زونشوا طون فيونداشي، كل واحد يعني يدير واش يحب في لا بيتزا تاعو كيما تشوفوا. فو ميتي هكذا زيتون ونفرنيو لا بيتزا تاعنا في لو فور تاعنا بيان سور راهو شاعل على 250 دوغري يعني تكون لا تمبيراتور تاعو عاليه. نحطوا لا بيتزا تاعنا في الفور ونعاودوا نخرجوها ونشوفوها جاهزه. فوالا لا بيتزا مارغريتا تاعنا بعد ما طابت بعد ما خرجناها من الفور كيما تشوفوا هذاك لو فرomاج داب كامل. زدت درت لها من الفوق شويه تاع الويل دوليف مع شويه تاع الزعتره، رشيتها بشويه تاع الزعتره وبون ابيتي. وانا كنت عملت يعني زوج انواع، هذا النوع الاول نوريكم النوع الثاني.
هذا النوع الثاني اللي درتو اون بيتزا فيجيتاريان، درت فيها فلفل اخضر فلفل احمر معكنوس كيما كتشوفوا لو فرomage. فوالا نو دو بيتزا راهم واجدين كيما شفتوا، لا بيتزا مارغريتا ولا بيتزا فيجيتاريان، وانتم كل واحد يعمل واش يحب فوق لا بيتزا تاعو. بالنسبه حبيت نوري لكم برك كيفاش تجي لا بيتزا تاعنا، هذه مازالت سخونه شويه، حنوري لكم ان مورسو كيفاش تجي. فوالا كيفاش تجي لا بيتزا تاعنا، تجي بزاف طريه، تجي هايله، تجي تري بون. سيوها وان شاء الله تعجبكم، اي على بروشين فيديو ان شاء الله.